سلام البنات، ان شاء الله راكم ملاح. كما شفتوا في عنوان الفيديو اليوم راح نديروا وصفه كريمه الزبده. فوالا، بالنسبه للمكونات راح نحتاجوا 4 مكونات اللي هي الزبده. بالنسبه لي استعملت هنا ماركه اوبلين. راح يتباع نورمالمون بالكيلو، يقطعوا لكم بالكيلو. دونك سقسوا عليها. الحاجه المليحه فيها سيك ما فيهاش ريحه معينه او ذوق معين، وتجي بيضاء. فوالا. استعملت أيضا السكر، درت 750 غرام. استعملت 250 غرام ماء، و 5 إلى 6 حبات بيض على حسب حجم البيضة. فوالا. بالنسبة لطريقة العمل، الحاجة الأولى نديرها ندير السكر مع الماء، نخلطه ونغطيه، نحطوه فوق النار. في نفس الوقت نشد البيض تاعي نحطه في الضراب الكهربائي او البيتخان ونضرب البيض. فوالا. هنايا بالنسبه للسكر نلحق درجه الغليان الى 118 درجه. بالنسبه لي ما عندهاش ترمومتر، دوك تشوفي هنا كيفاش تعرفي بلي السكر تاعك راه السيرو تاعك راه واجد. نصيحه برك البنات اللي يخدموا بالباتور ما عندهمش بيتخان، يعني باش يتحركوا اليز، ديري السكر لو سيرو تاعك يطيب قدام البيض، يعني باش تقدري تتحركي اليز، ترفدي السكر تاعك مع وتخدمي به فوق البيض. فوالا. هنا شوفوا، هنا لحقت درجة الغليان راهي 114 درجة، وكي كنت نرفد بالفوي كان يهبط على شكل قطرات، يعني مازال ما لحقناش الدرجة المطلوبة. كي تلحقي الدرجة المطلوبة يعني 118 درجة، راح تلاحظي باللي كي ترفدي السيرو تاعك بالملعقة راح يهبط على شكل خيط غير متقطع. فوالا، خيط مستقيم غير متقطع. كي تلحقي لهاد القوام عارفي باللي السكر تاعك راهو واجد. هنا طفي عليه. فوالا، شوفوا هنا راهو يهبط على شكل خيط غير متقطع، معناتها السكر تاعنا راهو واجد. هنا واش ندير؟ نطفي النار، نخلي برك هذوك الفقاعات يهبطوا شويه، ونروح للبيض تاعي نقص درجه السرعه، نقص لها بزاف، ولا عندكم دراري صغار بعدوهم عليكم يعني باش ما يتحرقوش ولا بعيد الشر. ونبدا ندير السكر تاعي، نبدا نفرغو لو سيرو، نبدا نفرغو فوق البيض تدريجيا. كي نكمل نفرغ كامل لو سيرو، نعاود نزيد درجة السرعة ونخليها تتدرب من 10 إلى 14 إلى 15 دقيقة، حتى وين الخليط هذاك يبرد، يعني يولي دافئ إلى بارد تماما. هنا نجيب الزبدة تاعي اللي تكون بحرارة الغرفة، ونبدا نضيفها تدريجيا، نعاود نقص سرعة لو بيتخان ونبدا نضيف الزبدة تاعي تدريجيا حتى نكملها، ونخليها تتدرب مدة 5 إلى 10 دقائق. علاش نخليها تتدرب مليح؟ خاطرش كل ما خليتها تتدرب كل ما الخليط تاعي راح يمتزج مليح وراح يبيض اكتر، وخاصة راح يجيني خفيف اكتر. يعني لو كان غير تبداو تخلطوا الزبدة تندمج يعني مع المكونات الاخرى، طفوا الباتور او البيتخان تاعكم، راح كريمة الزبدة تجيكم ثقيلة. فوالا، بصح كي تخلوها تدرب مليح الهواء رايح يدخل، وهكذا تجي اخف. كي تكملوا ال10 دقائق تاع التخلاط يعني بسرعة قصوى، هنا نعطيكم استوس باش تجيكم خفيفة اكتر. واش ديروا؟ نقصوا لها لا فيتاس ماكسيموم، وخلوها تضرب مدة 5 دقائق في السرعة رقم 1. فوالا. بالنسبة للبنات اللي كانوا يخدموا هاد الوصفة والفا ترونشي، يعني تنفصل المكونات ولا تبان لها باللي فسدت لها، ولا واش ديري؟ ما ترميهاش، ما تحبسيش، جيبي شالومو وديريه في الجوانب تاع البيتخان تاعك، تاع لو بول تاعك، رايح يدوب هذيك الزبده و يخليها تندمج مع المكونات الاخرى. بيان سور تاكدوا باللي لو بول اللي راكم تخدموا فيه تاع اينوكس، ما لازمش تخدموا في حاجه تاع بلاستيك. فوالا. الا ما عندكش شالومو واش ديري؟ جيبي فنجان تاع زيت، سخنيه مليح مليح في كسرونه،
ونقصي سرعة الخفق وضيفيه فيها، ومن بعد عاودي طلعي السرعة وخليها تتخلط. هنا المكونات رايحين يعاودو يندمجو والذوق ما يتبدلش، ما تخافيش، المهم ما ترميهاش. فوالا. هنا راني كملت، درت لها هذيك 5 دقائق سرعة، نقصت لها يعني خليتها تضرب 5 دقائق واحد اخرى باش تزيد تجيني خفيفه اكثر. شوفوا النتيجه، ميم كي تذوقيها ميم كي تاكليها تجيك بنينه. كاينه برك حاجه نسيت باش نقولها لكم، لا فاني نسيت باش نديرها، معليش تقدري ديريها في هذه المرحله، تزيديها وتخلطي. هذا مكان. بالنسبة للتخزين تخزنيها مدة شهرين، يعني حتى لشهرين، حطيها في الثلاجة. كي تخرجيها خليها تذوب شوية ومن بعد استعمليها. إلا ما عندكش دي بواط كيما هادو، ديري دون دي ساشي دو كونجيلاسيون عادي. بالنسبة للكمية اللي تحصلت عليها، هنا كيلو زبدة يخرج لي 2 كيلو تاع كريمة الزبدة. تقدري تستعملي بها الحشو والديكور. هنا راني نوريلكم بعض الصور، يعني الطرطات كنت خدمتهم وغلفت بكريمة زبدة وتجي خفيفة. وبالنسبة للتلوين ننصحكم ديروا بألوان الجل، وإلا حبيتوا ألوان فاقعة ديروها ليلة من قبل هكذا باش الوان جل، وديروا ليله من قبل هكذا اللون تاعكم راه رايح يطلق ويخرج اكثر فاكثر. فوالا. دونك البنات هذه هي لا فيديو تاع اليوم. الا عجبتكم ديروا لي جيم وعطوا لي رايكم في لي كومونتير، وان شاء الله تجربوها وتنجح لكم. ولا عندكم اسئله نيزيتي با، عطوا لي اقتراحاتكم اسئلتكم كامل في التعليقات، راح نقراها وانا نقول لكم على بروشين ان شاء الله dans une autre vidéo. سلام. I begin to